ناخدو example ديال although. although it's cold, we went out in shorts. Yes, we went out. هنا غلطت في واحد الحاجة قلتها قبل، يسمحوا لي راه من الصباح وانا كنصور وحق الله ما مريح. المهم we went out. انا الخطأ اللي قلت لكم هو although كيعطيوهم ليكم نتوما، لا هما كيعطيوك سنتنس وانت كتختار اي وحده غدير، اما هادي ولا هادي ولا هادي. although قلت لك بزاف اللي فيها do even though even if، يعني غتختار انت غتشوف structure. هنا كان عندك subject plus verb غدير although، كان عندك noun غدير despite، كان عندك verb ing غدير in spite of. سميتو وانت يعني ها هي هنا ما تكونش عندك although، غتكون عندك it's cold و went out. it's cold شنو كاين subject add verb، يعني غنديرو although. ناخدو another example. being كتحط شي حاجة being blind طه. المهم نكملوها وصافي. شنو اللي كاين هي هادي being blind يعني ماشي حاجة ما كايناش، اللي كاين من اول فهمو هادي. being blind اش كاين هنا verb ing، يعني اش غنديرو in spite of. انت ديما كتشوف شنو كاين من بعد. هنا كاين subject plus verb، يعني درنا although ولا نديرو شي حاجة نديرو do، نقدرو نديرو do، نقدرو نديرو even though، ولا نقدرو نديرو even if. هنا عندك verb ing يعني درنا in spite of. دابا لا بغينا حنا نخرجو من باب واسع، بغينا كيف ما جات نكشفو هنا. غنعطيكم واحد الحاجه مش بقاش من داكشي، مبغيتيش تمرض راسك من هادشي، تحفظ هادي وهادي وهادي وهادي، بغيتي تخرج من باب واسع دير the fact that. the fact that كتصدق فيهم كاملين، يعني في بلاصه ما تبقاش تحفظ هادي اين واحده غندير اين واحده غندير، دير the fact that وخرجت من باب واسع واني راسك وغتجي فيهم كاملين. دابا ندوزو درس واحد اخر، كنتمنى تكونوا فهمتوا، واخا راني عييت والله الصباح وانا كنصور. المهم نكملو ندوزو لدرس اخر. درس اخر اللي غنبداو بيه وشاني هو reported speech. دي كيتسمى شي مرات بنفس المعنى indirect speech، توجور بحال هذا كيختلف على passive voice. هذا عنده another structure. هذا reported speech هو خطاب غير مباشر. يعني مثلا كيفاش كنستعملوه ولا كيفاش كيتستعمل هو اصلا. مثلا قال لك شي واحد شي حاجه، مثلا قال لك ما جبتش مزيان ياك، اولا ما جبتش مزيان ولا ناخذ شي حاجه جديده. مثلا جا عندك صاحبك سميتو عماد، جا عندك قال لك شري التليفون. عماد قال لك شري التليفون. انت غتمشي تلاقيتي مع صاحبك شي واحد اخر قال لك مثلا قلتي لي تلاقيت مع عماد وقال لي، فاش غتقول لي اش قال لي، هنا فين غتستعمل reported speech. غتقول لي عماد قال لي شري تليفون، هنا فين جا reported speech.
يعني reported speech يعني خطاب غير مباشر، يعني بحال كنقولوا كتوصل الهضره كنت كتقول شي واحد وانت كتمشي كتعاود تقولها لشي واحد اخر. هذه هي reported speech. دابا كيفاش غنستعملوا reported speech؟ هنا فين غنشوفوا دابا. انا ما غنكتب لكم حتى حاجه، انا غنوريكم التفشار وانتم شوفوا. نو خصكم تعرفوا اول حاجه هي هذه. فاش في reported speech فاش كتبغي انت تحول الهضره من حاجه اخرى، من حاجه لحاجه، ياك اول حاجه كتبدل pronouns. يعني اي كتولي هي شي، ماي كتولي هيز ولا هير، مي كتوليها. المهم كتبوا هادشي، ديروا بوز وكتبوا على راحتكم قد سميتو. ياك هادو كيتبدلوا، ديروا بوز وكتبوهم. ياك هذا بلاص ما نكتب لكم simple present هادي دير هادي شوف هادي كان learn كتكون simple present كتولي simple past. present continuous كتولي past continuous. هيا هنا simple past كتولي past perfect simple. وهادو modal verbs بحال will كتولي would، can could may كتولي made، shall should must had. دو تما كتبوهم، ديروا بوز وكتبوا معاهم. هذا النيجاتيف، يعني بحال هذيك نيجاتيف كتبقى نيجاتيف ما كتحولش. questions حتى هي ناخذ هذا examples. am I from Fas? Fas. Ali asked if he was from Fas. واهم حاجه في هذا السبيتش عاوتاني هي هذه، بحال today كتولي that day، now كتولي then، yesterday the day before، days before، days ago، last week، next، the week before، next year، the following year، tomorrow، the next day، the following day، hey they، this that these those. هادشي بغيتكم تكتبوه، ودابا نحاول نشرح لكم كيفاش كنستعملوا هذا. ناخذ examples حيت ما عندوش شي طريقه كيفاش كيتشرح. نقول لكم غنشوفوا هذا وغنشوفوا passive voice، حيت ما عطيتكمش بزاف examples فيه باش ما يكونش واحد الكونفيوجن، باش ما تخلطش ما بين reported speech passive voice حيت كيتبدلوا. غنشوفوا هذا دابا ناخذوا examples ديالو، وفاش غنساليو غنشوفوا passive voice. كنعاود نقول لكم باش ما يكونش كونفيوجن، باش تفهموا كل حاجه بوحدها. ناخذوا اول example في reported speech. دابا reported speech ناخذوا اول example. where did you spend your holiday؟ يعني فين دوزتي العطلة ديالك؟ هذا direct speech يعني خطاب مباشر، انت غترجعو خطاب غير مباشر. هذا رشيد asked his friend، يعني رشيد سول صاحبو. دابا غنحاولو خطاب غير مباشر. غيعطيوك مثلا هما في الوطني، يعطيوك رشيد wanted شنو، غيعطيوك نقاط باش نتا تكمل. اش غدير نتا؟ اول حاجه هاد الجمله ما غتبدلهاش، هادي تحيد صافي مشات، حيت عطاوك هادي رشيد wanted شنو صافي، هادي ما غتبقاش. غتاخد منها شي حوايج ولكن ما غتبقاش هي نيش، هاد الجمله كامله ما غتبقاش هي نيش. المهم شوفوا اش كي غنديرو. رشيد wanted to know
هادي WH question غناخد where غاش بقى where غناخدو his friend where his friend. هنا عندك did you spend هذا the verb where did you spend. هنا كاين في simple past يعني قلنا قبل إلا كان في simple past اش خاصو يحول ل past perfect simple يعني غيولي where his friend had spent. past participle ديال spend هي spent بحال simple past بجوج بحال spent يعني رشيد wanted to know where his friend had spent your holiday غتولي his holidays. انت ما يهمكش داكشي اللي معقد خاصك تحفظ تشوف pronouns غيتبدلوا بحال your ولا his. verb خاصك ترجعو خاصك دير ليه الباك شيفت يعني كترجعو اللور. هنا كان في simple past غيتحول ل past perfect simple. كون كان simple present غيتحول simple past يعني ديما كترجعو اللور قبل نقولو بنقشة فهمتي يعني كترجعو اللور كان قدام انت كترجعو اللور حيت انت كتعاود على شي حاجة اللي طرات في الماضي يعني طرات صافي انت كتجيك تعاود تقولها عاوتاني بحال كتوصل الخبر فهمتي يعني كتعاود شي حاجه. ناخذ another example. مش عارف هاد report speech راه شويه معقد وشويه مريض ما عندوش شي قاعده اللي كتخليه زعما يتفهم ولا يتشرح غير انك تشد تمارين ولا تشد جمل وتبقى تخرج. المهم اول جمله درناها هادي question شويه صعيبه ولكن المهم دينا الجوله الاولى. ناخذ واحد اخر. how many people are invited to the wedding. the question عاوتاني ديما حيت speech هذا خطاب ديما كنديرو فيه هاد اللعبات. to the wedding my friend asked غيعطيوك هما my friend wanted to know عاوتاني for example my friend wanted to know بغيت تكمل انت من عندك. هنا قلنا WH question يعني غنبداو ب how to know how many people are invited يعني شنو فين كان عندك simple present يعني غتولي simple past تولي were يعني many people plural غتولي were ماشي was were invited to the party. ثانيا ناخدو another example. وين صافي معروف من examples. questions نحاول نعطيكم exercises من بعد. المهم دابا باش عرفوا structure كيفاش دابا ندوزو passive voice. ناخدو شي examples فيه تا هو نعقلو عليهم. دابا passive voice هذا الاول اللي درناه reported speech. دابا نشوفو passive voice باش ما يكونش واحد confusion حيت الفرق ما بين passive voice و reported speech هو فرق كبير ماشي ما يمكنش يكونوا بحال عمرهم ما يكونوا بحال. reported speech كيكون خطاب مباشر كترجع خطاب غير مباشر يعني كتنقل الهضره كترجع اللور كتولي باك شيفتين يعني انت فاش كتنقل الهضره كتكون صافي ديك الهضره اللي قالت ديك السيد كتكون سهله. قلنا مثال ديال جا عندك صاحب وقال لك شري تليفون صافي فاش غتمشي عند شي صاحبك اخر تلقى معاه مثلا تلاقيتي معاه غدا وانت البارح صاحبك قال لك صافي هذاك الشيء ساهل يعني داك الشيء ساهل البارح اليوم غتبدا حاجه جديده يعني كترجع باك شيفتين كترجع اللور كيكون عندك محول في
tense بحال مثلا هنا محول في simple past tense يعني غترجعو past perfect simple. كان في simple present بحال هنا كان في simple present رجعناه في simple past. were هنا كان are رجعناه يعني ديما كتخدم ديك الباك شيفتين. هنا passive voice فرق كبير. اشنو قلنا هنا؟ اول حاجه كتكون عندنا حنا الجمله ديالنا كيكون عندنا subject يكون عندنا verb يكون عندنا object. حنا اش كناخدو الاوبجيكت هو الاول كنتبعوه to be ديما كيكون عندنا كنصرفوه فاش مصرف عندنا هاد الفيرب اللي كاين في السنتنس اللي عطاونا كنشوفو فاش مصرف كنصرفو فيه فيرب to be. عاد كنزيدو على هاد الفيرب اللي عندنا كيكون في past participle عاد كنديرو السابجيكت هو الاخر. هذا هو الباسيف فويس وهذا هو ريبورتد سبيتش. باسيف فويس الفرق اللي الاخر كاين هو ان الباسيف فويس فيه قاعده هذا ما فيش قاعده خاصك تمارين الا في شي حوايج مثلا راه داكشي اللي وريتكم في الاول كتبوه وعقلوا عليه هذاك غيكفيكم ما غتبقاوش تحتاجوا حتى حاجه. ما باسيف فويس سهل ريبورتد سبيتش غيش منه انه ما يتحطش ريبورتد سبيتش تحط باسيف فويس باش تضمنوا نقطاتكم وتجيبوا كشي مزيان. غادي نشوفوا اكزامبل عاوتاني ديال باسيف فويس. No, I don't have enough money. ياك ما عنديش so هذا درناه ممكن نعاودوه so I can't buy a laptop. ما عنديش فلوس كافيين داكشي علاش ما يمكنش ليا نشري بيسي بورطابل. I don't have enough money so I can't buy a laptop. والله الا صوري وحق الله هذا ماشي باسيف فويس اسمحوا لي هذا كانديشنال ولكن ماشي مشكل خدمة نشوفوا واش باقيين عاقلين ولا لا. كانديشنال عقلوا لي conditional type 2 or 3. حنا قلنا باش نعرفوا امتى غنخدموا conditional type 2 ولا conditional type 3 هنا عطاوك صافي جاو هنا عطاوك السنتنس قلنا if صافي يلا كمل نتا من عندك اش غتشوف اش قلنا حنا في conditionals قلنا كتشوف الفيرب فاش محول ياك كتشوف الفيرب فاش محول هنا هو الفيرب وهو فيرب هذا فاش محول في simple present يعني مباشرة لاش محول simple present يعني غنديرو conditional type 2. كون كان simple past او past نعم simple past غنديرو conditional type 2 يعني بما انه محول simple present يعني غنحولو conditional type 2. وقلنا structure ديال conditional type 2 هي if عطاوها لينا